ما اريد المفارق ويا الاصحاب، وظن عدل تنازل يبتدي اليوم. لو ان نقدر نوي كل ساعة لحظات، ونرجع بالوقت لا كنا محتوم. ما اريد المفارق ويا الاصحاب، وظن عدل تنازل يبتدي اليوم. لو ان نقدر نوي كل ساعة لحظات، ونرجع بالوقت لا كنا محتوم. ما اريد المفارق ويا الاخوان، وظن عدل تنازل يبتدي اليوم. لو ان نقدر نوقف الساعة لحظات، ونرجع بالوقت لا كنا محتوم. حصريا لدى تسجيلات السندس. لكن مكتوب لي يبعد باخر العام، وهم قدر علينا وصار معلوم. ألف وصفة شميلنا يصير طشار، تظل بس الصور مجموعة بالبوم، تظل بس الصور مجموعة بالبوم. لكن مكتوبني يبعد باخر العام، وهم قدر علينا وصار معلوم. ألف وصفة شميلنا يصير طشار، تظل بس الصور مجموعة بالبوم، تظل بس الصور مجموعة بالبوم. صدق ذكرى الصداقة يظل على البال، بشكل يوصف صديق بقلبي مرسوم. تدور على الشكل كومة معاناة، حزن ما اريد اطلعه بصدري مكتوم، حزن ما اريد اطلعه بصدري مكتوم. صدق ذكرى الصداقة يظل على البال، شكل يوصف صديق بقلبي مرسوم. تدور على الشكل كومة معاناة، حزن ما اريد اطلعه بصدري مكتوم، حزن ما اريد اطلعه بصدري مكتوم. حصريا لدى تسجيلات السندس. حالي شردة وصف خلاف عيناه، مثل طفل 40 بعمره مفطوم. مو ساعة دميع وتبطل العين، عين عليك تدمع حتى بالنوم، عين عليك تدمع حتى بالنوم. على حال اللي وصفته أدق يابا، وظل اعتب عليه من وشمور اللوم. على دهر الجماعنا غربة وبعاد، شبه ريش المنثر صار ملموم، شبه ريش المنثر صار ملموم. على حال اللي وصفته أدق يابا، وظل اعتب عليه من واشمر اللوم. على دهر الجمعنا غربة وبعاد، شبه ريش المنثر صار ملموم، شبه ريش المنثر صار ملموم. ما اريد المفارق ويا الاصحاب، وظن عدل تنازل يبتدي اليوم. لو ان نقدر نوقف كل ساعة لحظات، ونرجع بالوكيل لا كنا محتوم. ما اريد المفارق ويا الاصحاب، وظن عدل تنازل يبتدي اليوم. لو ان